نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. عواشكم مبروكة. كيف بقيتو خوتي خواتاتي؟ سمحوا لينا راه شحال هادي ما بينا لكم حتى شي حاجة مع شوية ديال الظروف. خوتي عواشكم مبروكة، خوتي المغاربة، خوتي الجزائريين داخل الوطن وخارج الوطن. نتمنى يدخل عليكم هذا رمضان ان شاء الله بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو يا سيدي ربي. خوتي خواتاتي، شكرا بزاف على الناس اللي دعمونا وداروا لنا لي زابوني. شكرا لهم بزاف والشكر كاع العائله اللي عاونتني. خوتي خواتاتي، كنزيد نطلب منكم ونتمنىكم تزيدوا تدعموني ما اكثر وباش نعطيكم ما اكثر ان شاء الله ونزيدوا لقدام يا سيدي ربي. نجازي الاخت فاتحه والاخ سعيد والاخ فريد اللي عاونوني، والاخ عبد الصمد حتى هو اللي عاونني في هذا الشيء ديال تاع البارطاج وديال الاخر. جزاهم الله خير وشكرا. خوتي خواتاتي، نتمنى تزيدوا اعطوني اكثر ان شاء الله باش نزيد نعطيكم اكثر ان شاء الله، وعاونوني الله يخليكم. وما تنساوش تشوفوا وتتبعوا حتى النهايه وديروا جيم ابوني وبارطاجيو مع الاصدقاء ومع الحباب. خوتي المغاربه، نتمنى يعجبكم هاد النهار. باغي ندير الوصفه ان شاء الله كما كنقولوا كل واحد وكيفاش كيقول. حنا كنقولوا الدواره، كاين اللي كيقولها التقليه، كل واحد كيفاش كيقولها. واليوم تابعوا معايا ان شاء الله باش ندير معكم هاد التقليه هذه وما تمشيو فين، وبقاو معايا حتى النهايه. Voilà mes frères, mes sœurs, salam alaikum, bonjour tout le monde. Voilà, je suis au retour mes frères, mes sœurs, que j'avais pas parlé en français. Je viens vous dire merci beaucoup pour les abonnés, pour des likes, pour des vues. J'espère que vous allez encore m'aider plus à remonter ma chaîne, Inch'Allah. Mes frères, mes sœurs, aujourd'hui, Inch'Allah, on va vous mettre les abats d'agneau que vous allez voir, Inch'Allah, avec moi. Vous allez suivre avec moi, Inch'Allah. On a 4 têtes de... Pardon, on a un oignon, un peu de citron, du piment, 2 cuillères à tomate. J'ai 4 têtes de l'ail, un peu de persil, j'ai du sel, de gingembre, un peu de piment, un peu de tout, l'huile d'olive, un peu de l'huile de magasin que vous voyez. Restez avec moi Inch'Allah. Et je vous demande encore, regardez plus s'il vous plaît pour me suivre encore plus, et n'oubliez pas de mettre abonné, j'aime et partager avec moi. Voilà خوتي خواتاتي، بسم الله. كما كتشوفوا ها هو عندنا دابا الاخر الدواره ديالنا كما كتشوفوا. بسم الله بسم الله الله اكبر. فوالا mettre là comme vous voyez mes frères mes sœurs. بسم الله. عندي اخوتي بصله مقطعه كما كتشوفوا. بسم الله. فوالا انا يدي نقينا اخوتي، كنخدم بيديا كما كتشوفوا. فوالا كما كتشوفوا عندي قريصات ديال الحامض كما كتشوفوا، بغيت نديرهم حتى هما كل واحد على حساب الذوق ديالو. انا بغيت نديرهم كما كتشوفوا. هنايا خوتي عندي قزبر، قزبر ومعدن، شويه ديال القزبر ها هو كما كتشوفوا مقطع. فوالا خوتي كما كتشوفوا. عندي هنايا مطيشه، 2 معالق ديال مطيشه كما كتشوفوا. بسم الله. عندي اخوتي هنا 4 ديال الريوس ديال الثومه كما كتشوفوا. بسم الله. كما كتشوفوا اخوتي عندي هنايا شويه ديال سكينجبير، الفلفله، شويه ديال التحميره، الكمون، الملحه، وشويه ديال الخرقوم كما كتشوفوا على حساب معلقه. فوالا كما كتشوفوا اخوتي. وكما كتشوفوا اخوتي هنا عندي شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال زيت سانغو، مي زيت الزيتون اكثر. بسم الله. فوالا اخوتي، ونتمنى اخوتي يعجبكم هذا الشيء، وما تنساوش ديروا ابوني جيم وبارطاجيو الله يخليكم، وزيدوا دعمونا، زيدوا اكثر اخوتي. نتمنى يعجبكم هذا الشيء اللي كندير وباش نعطيكم اكثر اخوتي، وكاع اللي راه كيشوفني. ونتمنى تشوفوا لا فيديو من الاول حتى التالي اخوتي خواتاتي. الله يعطيكم الستر والله يخلي لكم. خوتي خواتاتي اللي عندهم شي قناه اللي كيشوفوا فينا في هذا الشيء ولا بغاو يعاونوني بالدعم ديالهم ويبارطاجيو باش يشوفونا الناس والاصدقاء، باش عافاكم نطلع السوايع ديالي ونزيد شويه ديال لي زابوني. الله يعطيكم الستر باش نطلع شويه القناه. واللي دار شي حاجه الله هو الذي يجازيه، ونجازي شكرا بزاف كاع الناس اللي متبعيني والناس اللي كيساندوني والناس اللي كيوقفوا معايا. ربي هو الذي يجازيهم اخوتي. وانا اخوتي كما كتشوفوا كنطلع هنا كندير في البوطه ديالي.
ربي هو اللي يجازيهم لكم اكثر ان شاء الله في الموضوع رمضان بحول الله اللي غادي يدخل عليكم الصحه والهنا وباش ما تمنيتو وغادي نجازي كلشي كاع اللي داخل وكاع اللي داعمني. ربي هو اللي يجازي. وما تنساوش اخوتي تزيدوا تدعموني اكثر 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 ان شاء الله. والله يخلي لكم اللي ما عز عليكم. وكنقول لكم عوشكم بروكا وبقاو معنا يتقلى شي شويه ونوري لكم اخوتي. فوالا خوتاتي كما كتشوفوا هنايا معنا هي كما تقلات غادي نسدو عليها الكوكوط ديالنا. راه ما غاديش نزيد فيها الماء لحقاش راه طلقات الماء كما كتشوفوا. مي فخير مي سور زافي في جو في با راجوتي دو لو باسكو لا ديجا مي دو لو. كما كتشوفوا خوتي هنايا الزيتون كيتسلق des olives qui est en train de bouillir avec un morceau de tomate pour enlever le sel. فوالا خوتي كندير هادشي ديال المطيشه كما كتشوفوا باش كتحيد لي الملوحيه ديال الزيتون. وتابعوا معايا حتى النهايه ان شاء الله. فوالا اخوتي خواتاتي كما كتشوفوا ها هي الكوكوط ديالنا طابت الدواره ديالنا طابت كما كتشوفوا التقليه طابت. نتمنى يعجبكم اخوتي. ها الزيتون ديالنا شتو درت له شويه ديال المريقه. فوالا كما كتشوفوا خوتي خواتاتي المراه اللي كتوحم تسمح لينا على هاد الشيء هذا راه كندير معكم. نتمنى يعجبكم هذا الشيء اللي درت هذا. وما تنساوش ديروا ابوني وجيم وبارطاجيو. بسم الله خوتي خواتاتي بارطاجيو مع الحباب ومع الاصدقاء. ونتمنى هاد الشيء اللي كندير يعجبكم. وما تنساوش ديروا لايك. واللي كتوحم تسمح لينا خواتاتي راه ما بغيناش نشهيوكم ولا اني راه كنديروا معكم هاد الشيء الاجواء ديال ولاد الغربه كما كتشوفوا. ونتمنى خوتي يعجبكم. وما تنساوش ديروا ابوني وجيم وبارطاجيو مع الحباب ومع الاصدقاء ديالكم ومع العائله. ولا كيعجبكم هذا الشيء هذا نبقاو نعطيكم من رمضان ان شاء الله حويجات اخرين بحول الله يا سيدي ربي. ولا خوتي ونتمنى هذا الطبق هذا يعجبكم وتاكلوه ان شاء الله بالصحه والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله. ولا فيديو غادي تسالى هنايا خوتي خواتاتي. ما تنساوش ديروا جيم ابوني وبارطاجيو مع الحباب ومع الاصدقاء. وكنشكر كاع اللي خلى لي كومونتيرات زوينين وعجبني هذاك الشيء كاع. ونتمنى خوتي ما تزيدوش خواتاتي تزيدوا لقدام. واللي عنده شي يوتيوب طالع ان شاء الله وتبارطاجيونا الله يعطيكم الخير ويلا عجبكم هذا الشيء. وكنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش جيم بارطاج ابوني وكملوا لنا السوايع. الله يعطيكم الستر وتدخلوا عندنا باش ما نعطيكم اكثر واسمحوا لنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.